عليكم, j'espère que vous allez bien. توحشناكم, ça fait très longtemps ما درناش une vidéo. عارفين غبرنا, ولكن اليوم جيتكم بune nouvelle vidéo جديده في لاشين ديالي. اول مره غنديرها, بغيت نبارطاجي معكم لي زاشا اللي شريت البنيته ديالي ان شاء الله الله يجيبها على خير. مالغري لي كونديسيون اللي كنا فيهم, مالغري لو كونفينمون داكشي حاولنا كل مره ناخذوا حاجه. الحمد لله تيسرت الامور, كلشي دغيا لقيناه. خليكم معايا باش نوريكم شنو شريت ليها. الوغ دابا غادي نبدا لكم بداكشي اللي شريت للبنوته ديالي ان شاء الله. غير هو راه ما عنديش داكشي مقاد, انا اللي كنت كنشريه كنحاول نطويه وكنحطو في هذا لو كودو مسكين تعديت عليه. بون اللي قدامي غادي نبدا به. الوغ نبدا لكم هنا, نبدا لكم اخر حاجه شريت. اخر حاجه هي هاد لو كادر, شفتو حمقني. فيه هنايا هاد لابواط هادي فيها لونكر, كدير فيها رجيله د البنيته وكتطبعها, وليدي هنا وكتطبعها. هما دايرين ان اكزامبل وكدير التصاور ديالها. خديتو اون غوز, الصراحه حمقني منين شفتو. ديجا شحال وانا كنقلب على هاد الموديل, كنقلب على هاد الصراحه على هاد لابواط باش نصوب ليها رجيله وليدي ان شاء الله نهار تولد. مي فاش لقيت هاد الموديل حمقني. هذا اول حاجه. الوغ هاد لي بواط انا خلاص رانا فرتكتهم ديجا حليتهم. الوغ عندي هاد لو باك هذا فيه منطه صغيره, فوالا فيها هاد المنطه اون غوز, وفيها هاد المخده ديال لي بيبي, فيها تكون هاد الحفيره على ود راسهم, هاد الحفيره هاد المخده. وهاد البيسه ان شاء الله الى كتاب, هي اول البيسه غنلبسها باذن الله. فوالا اون روز و اون بلون, اون بلون اي اون روز. وفيها لي ديدات, لي غون لي ديدات, وفيها طريبيش سو كيوت. صراحه حويجات ديال لي بيبي زوينين بزاف, تيلمون كاين لو شوا حتى كتحير. هادو اول حاجه. عاود هاد لو باك هذا ديت فيه صراحه هادشي غير زدتو في الاخر صافي حتحمقني. فيه هاد سو فيتمون, ها هو كي كيجي. كاين هاد لو بروميير سو فيتمون, وعنده هاد لو دوزيام سو فيتمون هكا, هذا بالسروال, ها هو السريوي ديالو. و لو تروازيام سو فيتمون بالكميمات. هاد لو باك خديتو كامل بحال هكا. واللي انا علاش اصلا خديتو حيت حمقني البينوار اللي فيه. شوفوا شحال كيوت, شوف راه منين شفتو حمقني. اي بورطون شاريه دو بينوار, انا غنوريكم. ها نتوما شوفوا شحال كيوت, شوفوا لي ديتاي, شوفوا الودينات, شوفوا الودينات شحال زوينين. شوفوا اون بلون اي اون روز, ومعاه لو غون ديالو ديال الصافون. هادو الوغ كاين هادو, حيدو لابواط. ايوا كيف ما كتشوفوا هنايا كاين هاد لابيسين ديالها. هذا ديال الدوش. شوفوا واللعاب الله يخليكم ديال الماء. ها نتوما باش منين نكون كندوش ليها. فيه هنايا هاد لو تروك هذا باش كيتفرانا لو بيبي ما كيزلقش. و اون هيلو كيتي, هذا صراحه والله ما كنا عوالين غنشريو لان ديجا حنا عندنا واحد, وفاش شفتو كان كيوت بزاف وانا ناخذو. غتلاحظوا بلي ملي غنوريكم لي الحوايج وداكشي كلشي اون غوز. تيلمون بنيته كلشي درتو لها اون غوز. الوغ هادو سالينا منهم, نديروهم هنا. الوغ نوريكم هذا كنت شفتو في كيابي ان بلان كونفينمون, كنت خديتو اون لين. حمقني تا هو, شوفوا الودينات. كناخذ ليا ما كناخذش ليها. ها نتوما هذا محلول, فوالا, وكيتسد من جناب هكا, كتامبالي فيه لو بيبي بحال هكا, كيجي بهذا الشكل. هذا بينوار
حتى هو ديال الحمام. وعندي ان اوتر بينوار اللي شريت، فوالا نوريه لكم. هذا اون بلون اي اون موف، هذا كيجي بحال هكا كبير، فوالا هنا بلاصه الرويس اي كتجمع فيه لو بيبي كومسا، ومن التحت كومسا. حتى هذا زويون كيوت. الوغ نوريكم عاوتاني في اطار لي بواط. هاد لا بواط هي شتا حمقتني، انا اللي شتا حمقني. هانتوما هاد لا بواط هادي شنو فيها؟ الوغ خديت فيها لي بونطوف ديالي بوغ لا كلينيك هما، ومعاهم بوندو ليا كيوت، والبيبي عندها هاد الصبيبط شوفوا شحال تيحمق، وعندها السيختيت ديال الراس. خديت هاد لابواط كامله فيها هادشي. هادو ان شاء الله هاد لي بونطوف نديهم معايا انا لا كلينيك، وصبيبط لبسوا لها في السميه باذن الله. الوغ شنو عندي اخر هنا حدايا؟ الوغ هاد تقشرات صغيورين، شوفوا هادي شوفوا شحال صغيورين كيوت. شوف تقشرات اون بلون. لي سوفيتمون شوفوا باتمان. هادي شريتها في الاول، هادي وهادي نوريكم. هادي وهادي خديتهم في الاول، كنت شفت واحد السيده كتبيعهم سوغ انترنيت، حمقوني ما كنتش عارفه واش عندي بنت ولا ولد. المهم خديتهم دو توت فاصون ما كيبانوش. هيا سوفيتمون هادي نص كمين، وهادي بالكميمات باتمان باتمانه. وهادي حتى هي كنت خديتها حتى هي في الاول، ما كنتش عارفه واش بنت ولا ولد. خديتها من كيابي، لقيت كانوا دايرين ان باك فيه جوج، فيه هادي فيها هكا هي اون بلو، فيها دي زيتوال اون بلون، وكانت معاها هذا في البلون مكتوبه فيه هنا هيلو. هادو 3 موا. هاد لي سوفيتمون هادو كاملين هادو بربعه 3 موا. حتى هادي كنت لقيتها سوغ انترنيت وحمقاتني. هادي بهادي كبيبره، هادي 6 موا جو بونس، وديال الصيف. شوفوا شحال كيوت، شوفوا لي ديتاي الحامض. وكاين عاوتاني نحاول نوريكم كاع لي سوفيتمون اللي خديت. فوالا هاد لي سوفيتمون كنت خديتهم في الاول، ما كنتش عارفه واش بنت ولا ولد. دو توت فاصون قلت ناخذهم وصافي حيت ما كيبانوش. هادي حتى هي 3 موا. كاينه هادي فيها السروال والفوق ديالها والفوقاني. شوفوا كيوت هادو. وعاود هادي حتى هي لي سوفيتمون خديت صراحه بزاف، ما عرفتش علاش. وهادو حمقوني، هادو دي سليبات كيداروا فوق لاكوش. خديت جوج زوينين. المهم عاوتاني لي سوفيتمون حتى هادي كنت شفتها سوغ انترنيت، حمقاتني دليليحه سامر، خديتها. هادي حتى هي 3 موا. وعاوتاني سوفيتمون اخرى شوفوا كيوت. عاوتاني سوفيتمون هادي كبيبره شويه، تاهي جو بونس 3 موا يمكن. فيها الفوقاني بالكميمات، وعندو لو بونطالون ديالو. انا اللي كيعجبني في هاد لي بونطالون اللي ما تيكونوش مسدودين، يعني واخا كاع يصغر عليها غيطلع، ولكن غتقدر تعاون بالتقاشر ولا شي حاجه. المهم في الاول وصافي. هادي شويه كبيبره. الوغ هادو واحد لي بوني كنت لقيتهم في مرجان، نوريكم. كنت لقيتهم في مرجان كيبيعوا دو بوني جو بونس الا ما خفت نكذب 25 درهم يمكن، مابقيتش عاقله صراحه على لو بري. هما دو بوني، ها الاول زوين، معرفتش واش كيبانوا لكم هنايا، فيه دي نياج صغيورين. وعاود هاد الثاني فيه هنايا طياره صغيره. كنت خديت جوج فيهم جوج صافي ديال 4 ديال لي بوني. نوريكم
هذا اون روز وهذا تا هو اون بلون فيه كلكو موتيف. خديت هاد 4 د لي بوني. المهم اون سي جامي غير تبدل دو توت فاصون. اكثريه ديال الحوايج اللي خديت فيهم جو بونس لي بوني. هذه حتى هي خديتها في الاول، خديتها من المرجان، ما كنتش عارفه شنو عندي بنت ولا وليد. هذه اموا خديتها اونيسكس في الكري، قلت غادي تجي كيف ما كانت بنت ولا ولد غتجي معاها زوينه. هذه هذه حتى هي شفتها في كيابي حمقاتني. عرفتي هذه واعره مكتوبه فيها ميني جولي. هذه لا هذه اموا. شوفوا شحال كيوت. زوينه فيها 2 بياس، فيها التحتاني هذا وهذا راه مفارقين. كتلبس هذا الفوق التحتاني وعاد كتلبس فوق منه هذا لو تروك. حتى هي زوينه اون روز بوينو، مكتوبه بوينو. عاوتاني وحده اخرى هنا. وي قبيله في داك لو باك اللي وريتكم ديال اللي فيه لي سوفيتمون، فيه حتى طريبيشه، فيه طريبيشه وفيه هادو ديال لي غون اليدين، ما وريتهم لكمش قبيله. عاوتاني وحده اخرى. انا كيحمقوني لي بيبي يكونوا لابسين هاد الشيء في الاول، كيجيوهم زوينين اصلا. هما في الاول ما كيخرجوا ما والو، دونك يبقاو يلبسوا هادو في الدار. هذه مكتوبه فيها لايك مامي. كنا بغينا وحده الكريم فيها لايك دادي، ولكن مسكين ما لقيناش له. لقيناهم ابيزي. هذه تاهي ان روز كيوت كيوت. عاوتاني سوفيتمون وحده اخرى ها هي بحال هذوك الاخرين. هذه عاوتاني سوفيتمون وحده اخرى. عاوتاني وحده اخرى. بيجامه وحده اخرى مع لو بوني ديالها ولي غون ديالها. هذه غتكونوا شفتوها في الفيديو ديال جندر ريفيل كنا درناها. هادو كنت خديت جوج، كنت خديت وحده اون بلو سير وحده اون روز. بلو سير بقات والغوز استعملت. هذه مع لو بوني ديالها ولي غون. عندي لبسه وحده اخرى ان شاء الله باذن الله تنقول هذه اللبسه نخرجها بها من لا كلينيك. هذه 3 بياس. شوفوا شحال كيوت. شوف فيها لو بونطالون نوريلكم. شوفوا لو بونطالون ميب هوبي بونطالون ومعاه هاد لو تروك من التحت. الوغ معاه هاد لو بو كيتسد من التحت ولا فيست من الفوق. 3 بياس. هذه لبسه واحده اخرى مي هذه كبيبره شويه. هذه كبيبره عندها لو بو ودينات ارنبه مع البافوار ديالها. ما عرفتش واش هادي هكا ولا هكا. المهم بافوار ديالها ولو بونطالون. شوفوا كيوت غري او صومو. الوغ شنو حدايا عاوتاني؟ حدايا هاد الفيطات اللي شريتهم لا كلينيك منين ترضع، منين تبغي ترجع ولا شي حاجه. دونك خديت هادي وحيده اون غوز، خديت هادي هكا وحده اخرى هكا. خديت دو في لا ميم كولور، هادي وهادي. هادو خديتهم من مرجان. نجيو هنايا عندنا لي بافوار. هنا خديت ان باك ديال 7 د لي بافوار. شوفوا الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه والسابعه. هاي باش ما تعاودش تقول لي شري بافوار. هادو لقيتهم في مرجان. هاد دابا انا اللي كنعقل على البري ديالو كنحاول نقولو. دونك هادو لقيت 7 ب 99 درهم، دونك نقولوا 100 درهم. زوينين ولافابل وكلشي. هادي تاهي بافوار. شوفوا كي دايره كتخشى الراس من هنا. شنو حدايا عاود؟ الوغ لي كوش. غتقولي لي وصلتي لي كوش؟ ايوي وجدنا كلشي لا برانسيس ديالنا. خديت لها لي كوش صراحه بزاف اللي نصحوني بمول فيكس، واخا غادي تقولوا لي
خصك تجربيه وانت اللي غادي تعرفي لو بيبي ديالك شنو يجي معاه. المهم الاكثريه ديال الناس لونطوغاج اللي كنعرف نصحوني بمولفيكس، دونك خديت مولفيكس او ديبي. خديت هاد لابواط فيها 54 بياس من 3 ل 6 كيلو. نبداو بها في الاول، وديك الساعه الا دارت لها شي حساسيه ولا شي حاجه نقدر نقلب على ماركه واحده اخرى. المهم بوغ لو مومون خدينا لها مولفيكس. شوف شحال كتحمق زوينه مع الطريبيش ديالها ولي غون ديالها. لي هاد لو تروك هذا اللي مانيفيك. شوفوا شحال زوين. une petite veste et هاد لي بونطوف كيحمقوا. شوفوا شحال كيوت. نسالي بهم ندير لهم بورت كلي في الطوموبيل. الوغ كاين شي حوايج ديالي ما غاديش نبينهم حتى ان شاء الله نهار ندير فيديو ديال فاليز دو ماتيرنيتي، وغادي نبين ملي نكون كنبين لا فاليز ماتيرنيتي اللي غنجمع ان شاء الله غنبين حتى حوايجي ان شاء الله. دونك دابا سي با لا بين، مي هاد لا فيديو غير لا برانسيس ديالنا. الوغ كاينه هاد المانطا هادي اون موف، ما لقيتش لو روز مالوروزمون. عرفتي زوينه هاد المانطا رطيبه وسخيخنه وكببره. ريغاردي هانتوما زوينه هادي تكبر فيها. هنا هادي. الوغ هذا سي ان باك ديالي ديال لا كلينيك حتى نوري لكم ابخي. هادو حتى هما فيطات ديالي غنديهم ليا ولا لبنيته ولا. المهم كاينه هادي عاوتاني حتى هي زوينه. شوفوا هادو سميتهم لي بيبي ساك. الوغ كتجي بحال هكا فوالا. هادي مانطا و ان ميم طون بحال الشكل ديال لي جيغوتوز، كيتخشى فيها لو بيبي من هنا مسدوده من التحت، وهنا تقدر تسدها بحال دابا مثلا من هنا ويبقاو اليدات خارجين والراس هنا. سينو غير رويس وكتغطيها بحال هكا. واللي زوين فيها سكو كتحل بسنيسله، يعني تقدر من بعد تحلها كمسه وتغطى بها كاريمون. شفتوا جيب لها بحال هكا دابا. هادي اون روز. الوغ هنا لا بواط. الوغ هنا عندي لي لانجيت. خديت 3 لقيت اون بروموسيون في مرجان ديال لي لانجيت جونسون. فيهم 3. غتقولوا لي لانجيت ما مزيانينش وهذا. وي انا جو سوي توتالمون داكور. انا ما تعجبنيش اللي تيمسح لي بيبي بلي لانجيت، مي دي فوا كتلقى راسك تو اوبليجي انك تمسح لي لانجيت. ما كتكونش فشي بلاصه بعيده ولا في الطوموبيل ولا هذا، دونك يكونوا احتياط وصافي. دو توت فاصون حتى حنا راه كنحتاجوهم. فيهم 3 ديال بواط لانجيت. الوغ هنا كاين واحد ليزار. هاد ليزار هذا ديال كيتغلف به لو لي. هو باش غنغلف ان شاء الله لو لي ديال هاد لو كودودو. هنا هاد لي كوطون هادو لي كوطون فارماسيوتيك باش كتبدلها لي كوش وداكشي ملي كتمسح بهم لي فيس ديال لي بيبي ديال لو بيبي. عندي هنا واحد ليزار ومخده ديالو. هادي الغلاف د المخده وهذا ليزار فوالا. وهنايا عندي ان كوفغلي. الوغ هذا ان كوفغلي كنت خديته من مرجان، حتى هو غير باش نفرشو سوغ لو كودودو فوالا. ها هو هاكي داير. لقيت فيه غير اون سول بياس، غير لو كوفغلي بوحدو. الوغ شنو عندي هنا اخر؟ عندي هذا خشخاشه. عندي لو بيبرون اللي خديت ديال افنت فوالا. هذا ديال الزاج وكبير. الوغ بلاصه اللي غناخذ واحد صغير وما غاديش يقدر ما يتستعملش، لان ما عرفتش انا واش غنرضع طبيعي ولا غنرضع بالحليب ديال فارماسي. دونك هذا غادي ندير فيه العبار ديال الصغير. واللي زوين سكو هاد الراس ديالو كيتبدل سولون لاج. ديجا
هذا البيبغون هذا فيه من 1 موا للفوق، من زعما 0 1 حتى 6 موا. ابري كتبقى تبدل غير الراس ديال الرضاعه وصافي وكتحافظ على نفس الرضاعه. في الاول قالك سي دي كونساي ناخذوهم اون بلاستيك، دونك داكشي علاش خديتها انا بزاج، حتى من بعد ملي هما كيتحكموا في راسهم وكيشدوا الرضاعه داك الساعه نقدر ناخذها لها اون بلاستيك باش الا طاحت ما تهرش. الوغ نوريكم ان اوتر كوفرلي حتى هو ترو كيوت، فيه ليزار. وهنايا بغينا في هذا ليزار هذا نتبعوا السميه ديال البنيته ان شاء الله، مخده صغيره اي لو كوفرلي فوالا. جو سي با واش غيبان، تيبان لو كودودو كيجي بحال هكا، شحال كيجي كيوت. بعدا لو كودودو راه خديتو نهار خديتو ما كنتش عارفه واش عندي بنت ولد، داكشي علاش خديتو اون بيج باش الا كانت بنت ولا كان ولد يجي معاهم بجوج. هادي مخده ديال الرضاعه ديال لاليتمون باينه جو بونس. الوغ هنا كاين نونوخس، ونجيو لهنا لهاد لو ساك هذا. هاد لو ساك سي ان باك، ماشي كاع اللي فيه، انا غنقول لكم ماشي كاع اللي فيه تيكون فيه زعما تيتشرى منه. هذا خديته من لا فارماسي. الوغ تيكون لو ساك معاه لي برودوي كلوران. الوغ انا حاولت نجمع فيه كلشي. بون نقول لكم في لو ساك شنو تيكون اكزاكتومون. تيكون هاد لو فريش بارفومي ديال لو بيبي كلوران، تيكون لو لي دو تواليت اوسي. هادو لي برودوي كاع اللي غندير للبيبي ان شاء الله سي دي برودوي كلوران. لا كريم سي اون بوماد شانج بيبي كلوران. هذا بودر دو تواليت كلوران. الوغ غيبقى غير لو شامبوان حتى هو راه مازال في لا كوموند عاد غيجيبوه لي. و عندي هنا الوغ دونك هادشي اللي تيكون في لو ساك بلوس هاد لو طابي هذا اللي كيتبدل عليه لي كوش لو بيبي. هادي لو تروك باش كيتغسل هذا كيتغسلوا به الراس ديال الرضاعه، وهذا كتغسل الرضاعه من الداخل. فوالا كاين هنا سكاتات، دونك شريت هادو المره الاولى ومن بعد لقيت هادو حمقوني، فيها ماما شتادور بابا شيري، شفتهم وعجبوني خديتهم. الوغ عندي هنا لي كوطون ديال لو بيبي، هادو مزيانين تيكون فيهم داك لو فران على ود باش ما كيدخلش في الداخل ديال الودينات باش ما كيضرش لو بيبي. كاين هنا لو لينيمون ما وريتولكمش ديال جيلبير باش ملي كتبغي تبدل لو بيبي كتبدلو به. الوغ هادو دياولي سي دي بروتيج سان باش منين كتكون كتبغي ترضع ما كيخرجش الحليب في لي سوتيان. داكوغ هادو سي دي بروتيج لي كيترماو جو بونس جوتابل، فيهم 30 ديسك تاهما افنت. كاين هنايا لو تيرمومتر ديال الماء، ملي كتبغي دوش لها كتعبر الماء واش سخون ولا لا. وهنا مشيطات ديال البيبي. عندي عاود الموشني، ها هي بالفيتال، هاد الموشني بحال هكا فوالا. هادي كتحل من هنا، وهاد لو تروك هذا كديرو في لو ني بيبي بيان سور حتى كتكون مسحتي لها لو ني بلو سيروم فيزيولوجيك، وكدير هذا فمك وكتبقى تتاسبيري، وبيان سور داكشي كله كيوحل هنا، ومن بعد كتحلو كتنيطواييه وكتعقمو وكتعاود تستعملو المره الجايه. هذا سي دي كوطون ديسك خديتهم وصافي الا احتاجيتهم. و سي اون تروس افنت اللي غنجمع فيها كاع لي تروك ديال البيبي غنجمعهم. بقى لي غير لو كوبونغل و تيرمومتر، هادوك حتى هما باقيين سور كوموند، عاد غادي يجيو اون فوا ان شاء الله نكون كنجمع لا فاليز ماتيرنيتي غيكونوا عندي وغادي تشوفوهم ان شاء الله. الوغ وهنا
عندي هنا واحد لو تروك بقى محطوط في لو كودودو. هادو سي دي رونجمون بور لا فاليز، ان شاء الله ملي نكون كنجمع لا فاليز ماتيرنيتي غتشوفوهم باش نقاد فيهم حويجاتي انا والبنيته ديال النهار الاول النهار الثاني ايتترا، باش لا فاليز تبقى منظمه وما ترومش. الوغ هنا حدايا لو كودودو. دونك لو كودودو هذا فيه الفوق كيف ما كتشوفوا دابا راه عالي على لو لي، مي نورمالمون هو راه الي ادابتابل، راه كتطلعوا وتهبطوا على حساب لا طاي ديال لو لي. انا هنا راني غير مطلعاه بزاف، مي هو راه كيهبط، راه كنت المره الاولى فاش تيستيتو راه كان هابط. الوغ كيهبط وكتحلوا من هنا، كيتحلوا هاد لي تروك هادو اللي بالسلسله، وكتهبط هاد لا باغيير وكتخشى تحت لو لي، وكيولي لو لي مسطح مع لو لي د بيبي مسطح مع لو لي ديال لي بارون، وكتبقى قريبه ليك سورتو في لي بروميير موا، سورتو في لاج صغير باش ما تبقايش ديبلاصي عندنا داكشي، كتكون ناعسه حداك. ندوزو لحاجه اخرى. اي فوالا لا بوسيت اللي خديت البنوته ديالي هي هادي. فوالا كيف كتجي، فوالا فيها هاد لو تروك كوم سا باش ملي كتخشيها كتبقى سخونه سورتو في الوقت ديال البرد. فوالا وهاد لا بوسيت اللي زوين فيها سي كتقدر تستعملها من دابا حتى تكبر شي شويه، يعني دي زاني تقدر تبقى عندها هاد لا بوسيت. وخديتها فيها دو بياس، فيها هاد لو تروك هذا وفيها هاد لو تروك لو سياج اوتو ديال لا فواتور، و ان ميم طون تخرج فيه. واللي زوين سي كو كي تغومبلاصا هذا كنهزو هاد لو تروك كامل كنحيدوه وكنحطو فوق منه هذا كيجي بحال هكا، وكيكون لو بيبي ديالك قدامك. هذه سي اون بوسيت اللي شفتها حمقاتني، سيتي لو كود فودغ. ملي شفتها وانا نقول صافي هذه اللي خصها تكون عند البنوته ديالي. دونك جيسبر هاد لا فيديو تكون عجباتكم، يكونوا لي زاشا ديالي للبنوته ديالي عجبوكم، ونيزيتيو با انكم الا بانت لكم شي حاجه ناقصه في لي زاشا، شي حاجه مهمه قولوها لي، خليوها لي اون كومونتير، وما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو وتلايكيو وتهلاو في راسكم، وكنبغيوكم بزاف. كريم ان صباح، باي باي.